بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وحياكم الله في هذا الحضور المبارك، ونرحب بأخينا فضيلة الشيخ سليمان جبيلان على استجابته لدعوتنا في هذه المحاضرة كسب القلوب لا كسر القلوب. وبطلب الشيخ هو الذي طلب أن ينزل إلى الأرض تواضعا منه وقربا من الناس، وترتيباتنا ربما قد تعيق التصوير، هذا لا أقل ولا أكثر. والحاجز الذي بين أيديكم الذي أثر على بعض النفسيات إنما هذا للأطفال أثناء حفل السمر فقط، لا أقل ولا أكثر، وإلا ليس بيننا وبين الناس حاجز. حياكم الله وبياكم، وأسأل الله أن يشرح صدوركم ويغفر ذنوبكم ويسر عيوبكم. أترك المجال للشيخ فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله، نحمده ونستعين ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونصلي ونسلم على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأتباعه صلاة وتسليما دائمتين يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا. يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سمع فهمنا. بادئ ذي بدء، كما قال أخوي الشيخ الفاضل الكريم أن هذا العازل الحديدي ليس مقصود منه إلا، تعرفون يعني غالبا الأطفال قد يسبب بعضهم، مو كلهم بس بعضهم، يعني يسبب شوشرة فوضعوا هذا الحاجز، وإلا حتى أصل المحاضرات واللقاءات والدروس التي تلقى قصدها جمع القلوب وتأليف القلوب. بل هذه المحاضرة بالذات كما سمعتم عنوانها إيش؟ كسر القلوب لا كسر القلوب. فما أتينا والله يا أهل هالي أبها والمنطقة الجنوبية عامة، لأن يعرف أنه في ناس ما شاء الله من خميس مشيط ومن الحرجة هي الحرجة والمناطق المحيطة، فأنتم من أماكن عدة ما أتيت إليكم إلا محبة فيكم. وقد ضربت مسافة طويلة الحقيقة، تقريبا لي 10 ساعات وأنا أمشي عشان وصلت لكم، حتى والله غدا ما تغديت، ولو وقفت كرمكم والله يعني إلا يعني شيء في حاجة ومشيت، لأن لو تأخرت أنا دخلت عليكم على وقت الصلاة شفتوني، فاعذروني يعني الحقيقة إن كان تقصير في المحاضرة، لأني حتى أمس كنت مسافر وما رقدت إلا الساعة 4 في الفجر. وأنا كان بدي يكون قدامي كاس، لكن الإخوان ما جابوا كاس مويه، لا كاس قزاز، لأن هي بداية المحاضرة. وقلت لعبد الله مريزن جيب لي كاس ومشعاب، وعدني بالروزة، مو عبد الله مريزن بالروزة، وعدني مشعاب وكاس، وما جاب لا كاس ولا مشعاب. وهي حقيقة بداية المحاضرة كوسيلة تعليمية تعلمناها من درس الشيخ محمد الصالح العثيمين رحمه الله. فإنه عندما شرح في صحيح مسلم قوله صلى الله عليه وسلم: تنزع الأمانة من قلوب الرجال حتى يكون أثرها كالودك كجمر دحرجته على رجلك. فأخذ صلى الله عليه وسلم حجرا ثم كشف عن ساقه صلى الله عليه وسلم ودحرج الحجر على رجله، والناس يعلمون الحجر ويعلمون دحرجته، ولكن كما قال ابن عثيمين الله يرحمه في هذا العصر أخذ من هذا الحديث ما يسمى بالوسائل التعليمية، لأنها أقوى للإيضاح. وكان معنا مدرسين يعرفون هذا، يجيبون وسيلة إيضاح، وسيلة تعليمية، والصغار ذولا يمكن يعرفون، يعني إذا بغوا يعلمونهم بعض الأشياء مثلا عن الكرة الأرضية، مدرس الجغرافيا وش يجيب لكم؟ يجيب لكم خريطة أو ما يسمى بالكرة الأرضية. فكان بودي الحقيقة أنهم جابوا كاس ومشعاب، لكن نبدأ المحاضرة. مو جاي كاس ولا مشعاب وشبيبة، إذا جاء عاد أعلمك ليش. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم تعليمه خير هدي. حقيقة نقصد بالكأس أن قولنا كسب القلوب لا كسر القلوب. كسب القلوب لا إيش؟ كسر القلوب. وأنا أسأل، هل أسهل كسر القلوب أم أسهل كسب القلوب؟
وأنا عودوني المخيم جزاهم الله خير والقائمين يعني، حتى أنا معي جوائز في جيبي فلوس الحقيقة. الذي يجاوب بعطيه 100,000 الآن في جيبي مع الدليل. ما هو الدليل؟ أن كسر القلوب أسهل أو كسب، هي الحال مسألة حرفين، كاسا باء كاسا راء، فالفرق إيش؟ حرف واحد. إن شلت الراء ووضعت الباء صار إيش؟ كسر. وإن شلت الباء وحطيت الراء صار إيش؟ كسر. فلذلك أخونا الفاضل يتكلم هنا الله يجزاه خير ويجزاه عنا خير، قال كلمة حلوة، قال يا أخوان ليش حاطين الحاجز هذا؟ يعني كأنه يعتبر حاجز نفسي له، لأنه فعلا قد الحركات حتى أن الشيخ رحمه الله، لا أذكر اسم الحقيقة قد هو ما يرغب في ذلك، بعض المشايخ مسكوني قالوا دائما تذكر اسم فلان، حنا ما نحب الشهرة لأنه مو معروفين، لكن معروفين في بلدنا في قصيم، في القصيم عنيزة معروفين طلبة علم كبار، لكن حتى الآن ما برزوا فيزعلون حقيقة إذا ذكرت اسمهم. دعي لمحاضرة وكانوا المستمعين في الشمس، وكان هو الملقي في الظل، حاطين له ظل الشيخ رفض يلقي المحاضرة إلين ما شالوا ماسته وحطوه في الشمس. مع من؟ أنتم معي ولا ما أنتم معي؟ مع من؟ المستمعين وشهم؟ أي ناس أكيد دجاجة يعني الشيخ بيحدث على دجاجة الله يجزاك. لا، الحاضرين مساجين في سجن، فالسجن في ساحة فمظللين مكان الشيخ ومخلين السجناء في الشمس. الشيخ غضب وزعل وحط ماسة كرسه مع المساجين، قال أنا لست متميزا عنهم، بل يمكن فيهم وبين ظهرهم من هو أفضل مني عند الله. هم مساجين، اللي عليه رقبة، اللي عليه دم، اللي عليه كذا، اللي عليه كذا. فهذه طبيعة النفوس يا أخوان، تكسب بحركة بسيطة وتكسر بإيش؟ بحركة بسيطة. لذلك أخوي الفاضل الشيخ بين لأخونا أن هذا الشبك والله ما قصد فيه عنصرية ولا تميز أبدا، بالعكس، بل هذه الرسول صلى الله عليه وسلم وهذه علماؤنا ودعاة، وأنتم ترون خالطتوا علماء ودعاة كثير عندكم هنا، وفي الحرم إذا رأيتم الشيخ الله يرحمه ابن عثيمين وابن باز وصالح الحيدان يمشي مع عامة الناس ويسلم على هذا. حتى أذكر الشيخ محمد الله يرحمه مرة كانت ماشية مرة حرمة وراه وكان يمشي ويقول له ايش تبين، فهي جرت بشت الشيخ، قالت له أوقف. في يوم جرت بشت الشيخ طاح وطاحت غترته، فوز الخير لبس الغترة ولبس الطاقية قال سمي، طأطأ راسه قال سمي ايش تبين. طبعا ابن عثيمين الله يرحمه وابن باز وغيرهم من العلماء هم قدوتهم من؟ المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومن الذين استنوا بالمصطفى 100%؟ اللي أخذوا سنة المصطفى 100% من؟ الصحابة. جزاكم الله خير يا شباب. الصحابة كانوا يستنون لدرجة أن عمر رضي الله عنه بن الخطاب كان يمشي فأوقفته امرأة عجوز، مرة كبيرة عجوز، قالت قفي يا عمر، فوقف. قالت قف يا عمر، وقف. قالت يا عمر لقد كنت قبل الإسلام عميرا، لقد كنت قبل الإسلام عميرا وصرت بفضل الإسلام عمرا، وأنت الآن يا عمر أميرا للمؤمنين، اعلم يا عمر. وصارت إيش؟ تتكلم معه، توجه له توجيهات. هو منه الخليفة، مو يحكم السعودية، يحكم امبراطورية الشام والمغرب العربي واليمن والعراق، هذه كلها تحت رجله، ومطأطأ راسه. يوم خلص وانتهت المرأة وسلمت عليه ومشت، قالوا يا أمير المؤمنين تسمع لامرأة عجوز وتقف بالشمس لامرأة عجوز؟ قالوا ما لي لا أقف لها، إنها من المسلمين، إنها من سمع كلامها رب العزة والجلال من فوق 7 سماء، ألا يسمع عمر لامرأة سمع لها رب العزة والجلال؟ من هي يا شباب الصغيرين اللي تعرفون أنتم في الغمارة أعطيه 100 ريال، هذه 100 ريال. من هي هذه الحرمة اللي سمع الله كلامها من فوق 7 سماء؟ أنتم الصغيرين، الكبار ممنوعين من الصرف. من اللي قال مريم؟ ما شاء الله، غلط غلط. لا أنت كبير ما شاء الله عليك، وعليك نظارات بعد. من الصغار، نبغى الصغار اللي تحت 12. عندكم ماخذينها في المدرسة صورة كاملة مدرسينكم إياها وزارة التربية والتعليم. حول بنت مغششك أحد ولا من عندك؟ قل الصدق، غششك أحد ولا من عندك؟ الصراحة ما حد غششك من اللي حولك؟ ما كان غششك لا ما يجوز، من غشنا فليس منا. جزاك الله خير. رجعت المية سالمة الحمد لله. الله يجعلنا نضحك في الجنة، قول آمين.
فالحقيقة بداية كما يقولون بادئ ذي بدء، لابد أن نعلم يا أخوان أن أهم شيء كسب القلوب، وأن بداية دخول محمد صلى الله عليه وسلم المدينة ليؤلف إيش بين من؟ اللي في المدينة من كانوا؟ المهاجرين بعد والأنصار، وكان فيها قبيلتين معروفتين منهم الأوس والخزرج. يوم جاء محمد صلى الله عليه وسلم الله قال له وألف بين قلوبهم لو أنفقت إيش ما في الأرض. ذلك تأخذ هذا الفنجال الآن مثلا هذا كاس أو فنجال تأخذه وتكسره أصلي بادريك ما انكسر زين تكسره كل واحد يناظر ليش كسر الشيخ كاس هذا فنجال كم بريال يباع عندكم في أبها؟ بريال تقريبا بريالين. طيب عشان تكسر قلب وتألف وكم تصرف كم تنفق؟ الله يقول لو أنفقت ما في إيش الأرض جميعا ما ألفت بين القلوب ولكن الله ألف بينهم. فلذلك قضية تأليف القلب وكسب القلب هذا من هديه صلى الله عليه وسلم. فلذلك بعض الأوقات قد يترك الإنسان سنة من أجل أن يؤلف قلب أخوه المسلم. الصف الأول سنة التبكير له ولا من السنة؟ رد يا أخوان سنة. لو جاء واحد سبقك هو محلك جاء وسبقك يعني أنت حاط مثلا علبة منديل مثل ما يضعون بعض الناس يوم الجمعة استريحوا يا شباب استريحوا سدام أنتم معي حاط علبة منديل جاء واحد من هالشباب واخذ المنديل وقعد محلك في يوم الجمعة جيت أنت قلت له يا أخي السلام عليكم هذا محلي قال لك كذا قال لك وهذا يحصل. تعالوا شوفوا مسجد مثلا الحرام ما تشوفوا المسجد الحرام يحصل ولا ما يحصل؟ ماذا تصنع في هذه الحالة؟ أنت يا الطيب والله أنك وجه مبارك قدامي ما شاء الله عليك بصراحة ما شاء الله عليك دخلتنا مسألة فقهية ثانية الله يجزاك خير. يقول ابن عثيمين الله يرحمه إذا كنت تذهب لقضاء حاجاتك وتجي جاهز طيب جاوب أنا سبقت عن مكان أي والمكان ما هو خاص له أي هو راح يتوضأ ورجع طيب وجاء ما أنت مثلا جيت ما رضي أنا يا سمان جبلان من القصيم جايكم في الجنوب وقيشر شوي أقشر براسي حبة مطحن قلت لي وخر قلت لك سمعت يا شيخ سمعت ولا وراء يقول أشيله مع الاثنين وارمي وراء قال شيطانك أجمنك ما تبين مسجد الله يجزاك. لا صريح يعجبني صراحته الحقيقة يستاهل أن يصور الكاميرا. ليش ما تلف الكاميرا ما تيجي عليه الكاميرا صعبة لازم وراء لا جزاه الله خير الصدق من جاء يعني وما جامل قال لا بجامل أبو عبد العزيز لا وهذا يحصل يعني نشوفه في المسجد الحرام للأسف أطهر بقعة على وجه الأرض مع العلم أننا قلنا التبكير للصف الأول سنة ولا واجب؟ رد يا أخوان. والألفة بين المسلمين واجبة وهذه ترى مسألة فقهية مثل ما أخوي جزاه خير نقلنا المسألة فقهية ثانية هل يجوز حجز المكان أم لا دخلنا مسألة فقهية قوية وأن ألفة المسلمين مهمة. لو أنا مكانك وعارف الفتوى من ابن عثيمين أو ابن باز أقول لك جزاك الله خير أبد محلك وخيحك الله. هذا إذا بغيت إيش إذا بغيت إيش الشرع والسنة. أما إذا بغيت غير هذا على قول أخوي الفاضل أبو إيش أبو تركي الله جزاه خير أشيله مع ذانيه وإن كانت ذانيه قصيرة أشيله مع رقبته. أي صحيح. فالقضية جد خطيرة في قضية كسب القلوب. فلذلك كان صلى الله عليه وسلم من أحرص الناس على كسب القلوب من أحرص الناس وكان يراعي الناس بنظراته حتى بعض الصحابة كانوا يعني واحد من الصحابة يقول من شدة ما ينظر صلى الله عليه وسلم إلي ويهتم بي ظننت أني أحب الناس إلي. من هذا؟ لا يقول مصعب بن عمير صح ما شاء الله عليك جزاك الله خير. شوف عمرو بن عاص يقول حتى خلاص ظننت أني أنا أحب الناس وسألته وقلت له يا رسول الله من أحب الناس إيش إليك؟ يقول كنت بتوقع أن يقول أنا. فقال صلى الله عليه وسلم من؟ عائشة ما شاء الله عليك ما شاء الله. قال ليس هذا عن نسألك يا رسول الله ما نسألك عن النساء نسألك عن الرجال. وش قال؟ قال أبيها أبو بكر. قال ثم من؟ عمر. قال ثم من؟ قال عثمان. قال ثم من؟ قال يقول احتري انت تدرج اسمي فما ذكر اسمي فسكت. لكن الشاهد من القصة كما يقول العلماء أنه صلى الله عليه وسلم كان يهتم بإيش وهذا ينبغي أن يسمعه من يرانا في الشاشة في قناة الأسرة المباركة وغيرها من القنوات ينطبق على المسؤولين في الدولة أهل الكراسي الدوارة من المدير إلى ما توصل عاد لوكيل الوزارة الوزير. وهذا يلاحظ ولا ما يلاحظ؟ تدخل على بعض المدراء وبعض وكلاء الوزارات يسلم عليك على حسب إيش ما قد أحد منكم حصل له الموقف
يسلم عليك إذا عرف من أنت. شوف عاد السلام الحار، دخلت قبل كم سنة على وكيل وزارة فسلم علي بروس أصابيعه وحط لي قفر هنا، من هذه منطقة محايدة ما يسلم على أي واحد فيها، يعني يسمونها منطقة محايدة اللي وراء وكيل وزارة، فمد يده، فأنا سلمت عليه قلت جزاك الله خير، ترى أنا مالي شغل في الوزارة، بس صاحب السمو الملكي الأمير فلان أرسلني لك، ويفز بغى يقطع ايدي مع المرفق. الرسول كان كذا صلى الله عليه وسلم ردوا. كان العجوز يعاملها العجوز اللي ما يعرفها كالأمير والمسؤول في الدولة. وأنا قلت له بصراحة، يقول تقاربوا الضيوف واجد جزاهم خير، تقاربوا يا شباب، تفسحوا يفسح الله لكم. أنتم معي؟ أنا عاد ما استحيت، ترى أنا ما أعطيته بوجهه، قلت ترى السلام الأول لي أنا، السلام الأول إيش؟ وأنا صادق ولا كاذب؟ فلذلك انتبه، ترى هذه مسألة مهمة، حتى لدرجة أن الرسول صلى الله عليه وسلم عندما ذكر صاحب الشمائل المحمدية الترمذي رحمه الله قال فإذا يعني صافحه الرجل يقول أقبل ببدنه إليه، أقبل، احفظ العبارة، ببدنه إليه. وش معنى أقبل ببدنه؟ من يعرف من الشباب ونعطيه جائزة، الشباب يمثل 2 شباب يسووا مشهد تمثيلي وأعطيهم 100 ريال، كل واحد يأخذ 50. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الترمذي أقبل ببدنه إليه، أقبل بجميع بدنه إليه. ضغط عليه، شلون ضغط عليه؟ نط عليه؟ نط عليه، الله وش نط عليه؟ يلا تعال ورنا شلون ينط. وقف نعطيك جائزة، تعال هنا عشان نصورك الكاميرا تشوفك أمك. يلا تعال مع أنت أبو فنيلة، تعال أنت معه، يلا سلموا على بعض ورني شلون نط عليه. نط عليه. الله يصلحك الله يصلحك. أعطوهم جوائز إخوان، أنا هذه 100 اللي جاوب جواب صح. وين أهل المخيم؟ هذا جواب غير صحيح. أهل المخيم العام ما شاء الله عندهم جوائز، ما في يا شيخ جوائز عندكم؟ أنا ما أدري في جوائز. طيب نعطي أجل على 10 في صرف. معك صرف يا ابن مريزن؟ عبد الله مريزن؟ وين الشباب الاثنين؟ معك صرف يا ابن روز؟ زين. هذا السلام غير صحيح. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الترمذي أقبل ببدنه إليه، يقول الشاب ذا يقول قال بكذا، ما شفنا أحد يسلم كذا. من يعرف؟ أي وقف يا شاب، وقفي أنت. لا يقول حضن، لا الله يسلمك. جزاك الله خير، جزاك الله خير ابن مريم. أي سمي شيخ. إيه كيف أقبل بدنه؟ يعني كل جسمه يوجه له. صح جزاك الله. حط 100 اللي على الكرسي ده. عط اللي ورا. جزاك. عاد إذا خلص المحاضرة أجي أحب راسك. تستاهل والله. جزاك الله خير. الله يلبسك العافية. قل آمين. يعني مثلا الشيخ اوقف يا عمي يكلف عليك الشاي. الحين سلم عليه الشيخ، ليس من الأدب يقول ابن عثيمين، وفي واحد واقف هنا ويسلم علي، هلا حياك الله أبو سعيد كيف حالك؟ هذا ليس من الأدب. يعني الرجال يسلم علي وأعطي وجه وين؟ أي هذا غلط. لا يقبل، يقول أقبل على السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كأنك كبر مني. أي زين. هذا ليش؟ لأن ترى تأثر بالنفوس، تأثر طبيعة النفوس، تتأثر من الحركة البسيطة تتأثر منها النفس. فلذلك ابن تيمية ماذا يقول؟ يقول النفوس كالزجاج إن لم تكسرها خدشتها. شوف الزجاجة ذي إما انكسرت الخدشة، تو يوم طقيتها هي ما انكسرت صار فيها خدش. حركة بسيطة منك تؤثر على كسب القلب أم كسر القلب. وانظر الصغيرين ذول في المدرسة اللي درسوا، وحنا درسنا أيام كنا أطفال، كم مدرس كسب قلبنا وحبيناه إلى الآن. الآن شوفوا تخرجنا وصرنا كبار سن، لكن لا ننسى مثلا ومن باب من قوله صلى الله عليه وسلم من لا يشكر الناس، جزاك الله خير، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. في الحديث الترمذي الأستاذ أحمد وقاد مثلا اللي كان يدرسنا تاريخ، كان ما يدخل علينا الله يرحمه، قول آمين، توفى، ولولا أنه توفى ما ذكرته عشان لا يزعل عليه رحمه الله. كان ما يدخل، ويشهدون الطلاب اللي كانوا معي كلهم من أهل مكة، إلا بجيبه مليان حلاوة يوزع على الفصل
قبل أن يبدأ الدرس. في مدرس معنا في المكان مدرس يرفع ايده. في مدرس أنت مدرس اوقف الله يجزاك خير. لا خلاص يا إخوان خلاص لا عاد أحد يجيب قروش تكفون ما خلاص يكفي. لا خلاص لا عاد أحد يجيب شيء خلاص جزاكم الله خير. اللي جت إن شاء الله نوزعها. جزاك جاوبوا جوائز جزاكم الله خير. خلاص هذا مدرس كاميرا تصوروا الكاميرا ولا في كاميرا ثانية؟ أنت مدرس قد وزعت يعني في تدريسك حلويات ولا شيء على الطلاب؟ هذا اوقف تعال جزاك الله خير. هذا مدرسك بصراحة لا تجامل عشان قد قل بصدق تربي يوم القيامة يدخلك النار. انت لا تكذب عشان قدامك قل الصدق. مدرس حبيب؟ ايوه. وش الدليل انه حبيب؟ شفت ما في دليل يعني ما مو حبيب. الله شفتها اعترف حبيب ولا مو حبيب؟ طيب وش الدليل؟ طيب يعني يوزع حلاوة. توزع عليهم حلاوة؟ أنت أسألك وقد وزع عليكم حلاوة؟ فلوس وجوائز. فلوس يوزع في المدرسة في الفصل؟ ما شاء الله عليه. إن شاء الله كلم الوزير يرفعك إن شاء الله. بس سجل اسم الكتاب. والله صحيح جزاه الله خير. عبد الله العقلة الله يوفقه قولوا امين. اخو زوجتي خال اولادي ما قد جيت الا درجه مليون حلويات. اقول ليش هذا عبد الله؟ يقول هذول الطلاب. ترى يا اخوان ترى حركات بسيطه. علي الناصر خليفي الله يرحمه قول امين. امام عم الحرم ابن عمي امام الحرم عبد الله خليفي اللي اما الناس سنين كنا كبر هذول الصغار ينزل مع شعب عامر وجيبه مليان حلاوه يوزع علينا. يقول لي بروح اصلي يقول الشيخ علي بروح اصلي واذا جيت وشفت انكم صليتوا ابعطيكم على 4 قروش. انت لحقت على 4 قروش يا عمي الكبيره. شبابك الملح عبد الله مريز ما لحق عليها. ال4 قروش الكبيره اللي تفقش اذا رماها على راسك واحد طلعك دم. فكان عبد الله خليفي يقول لي علي الشيخ علي ناصر خليفي اللي يصلي اذا رجعت من الصلاه بعطيه 4 قروش. فحنا نركض نصلي ونجي ننتظره. تدرون ايش يسوي قبل لا يعطينا 4 قروش؟ قبل لا يعطينا فلوس وش يسوي الشيخ علي ناصر خليفي الله يرحمه قول امين؟ يحط ايده على صدورنا. سليمان تعال. قال ما شاء الله قلبك مطمئن أن صليت مع الجماعة. يعني ذكرنا أن الصلاة تنزل بالقلب إيش الطمأنينة. فمن هذا وعمارنا على 6 سنين و5 سنين و7 سنين إلى الآن الله يثبتنا على الحق. قول أمين. حبينا الصلاة وكسب قلبنا الشيخ علي ناصر خليفي الله يرحمه. لأن الدين يا إخوان أقوال ولا أعمال؟ لا أيوة ما شاء الله عليك. هذه 10 ريال الطازج وجبة جزاك الله خير. لأن الواجب 10 ريال الطازج ب10 وجبة صح ولا أكثر؟ ب11 سم هذا ريال. جزاك الله خير. بس لا تأخذ حراقي ترى تشب عليك. الله يجعلنا ضحك في الجنة. قول آمين. كما قال بني الدين وأقوال وإيش وأعمال ولا يكتمل الدين. ليش حركة؟ لا بس خاف أصل كني كبس الطيار. لا ما عليك. أي والله يضايقني خلنا أنا ما عليك إن شاء الله أمسككم. لا عشان التسجيل بس مرة. سم بسرعة علي شوف الطاقية. لا تخاف نظيف يعني صح. أنتم معي يا إخوان؟ يعني هذا خلاص. فالدين أقوال وإيش وأعمال جزاء بما كانوا إيش يعملون. الذين يتبعون إيش الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. فالدين أعمال وأقوال. فلذلك إذا جت الأعمال والأقوال يا إخوان سبحان الله تستطيع أن تكسب القلوب. كم من الناس عاشوا الآن بيننا وقعدوا 30 و40 و50 سنة بل نحلب بعض أهل الجنوب يمكن ما قعد قدامه أو صافحه. لكن هذا الرجل مات حبه في قبره الآن. مثال الله يجعل القدوس الأعلى عبد العزيز بن عبد الله بن باز. تعرفونه ما تعرفونه؟ علم. أنا أحلف بعضكم يمكن بعض الإخوة اللي قدامي يقول ما قد صافحت الشيخ بن باز. قد صافحت الشيخ عبد العزيز؟ ما شاء الله عليك. قد صافحت الشيخ عبد العزيز؟ ما صافحته لكن حبيته ولا ما حبيته؟ بذكر الحسن. طيب الذكر الحسن ايش؟ الذكر الحسن في الشيخ عبد العزيز اذكر وانا مكمع جمس عبارتين عام 1404 هجري او 3 هجري. قبل كم سنة؟ ليش 30 سنة صاقط بالحساب. 27 سنة 1983 ميلادي. اللي يشوفون بالتلفزيون وما يمشون بالميلادي يمشون بالهجري يمشون بالميلادي. قبل حوالي 27 سنة جيت بحمل بضاعة من جنب مسجد الشيخ عبد العزيز بن باز الله يرحمه اللي كان في الديرة. وبحمل بضاعة دخلت المسجد حق الجامع الكبير. أنا ما أعرف الشيخ الحقيقة راعي جمس وترزق الله
وما الشباب تعرف الحمد لله إنسان محافظ على الصلاة وصغير، بس ما بعد عرفنا قدر العلماء ومكانة العلماء. فدخلت المسجد الشيخ القدر سلم عليه، فأنا جيت يوم قالوا لي هذا الشيخ وكذا مفتي، ولا صار لي مسألة في الطريق، أنا صار لي مسألة في الطريق مسألة فقهية تلخبط فيها. زمان أول أيام الكدة ما كان مثل كذا ما شاء الله، استراحات ساسكو واستراحات ما أدري بعد بن قراح اللي عندكم ذا بن قحاص محطة بن قحاص وقحاص محطة بن قعات، ها ما في زي كذا. فكذا نمشي معنا إيش جوالين موية نتوضى فيها. يوم من الأيام أنا طالع من مكة جاء وقت الصلاة وتذكرت إني ما صليت، جزاك الله خير، وتذكرت إني ما صليت. هذه بعدين سؤال العصر بعد تحميل وكذا ماشي، وحملت مكة وصليت الظهر وماشي، وتذكر الشمس بتغيب، يا ربي خلنا نصلي. ويوم جيت أصب في الموية، يوم غسلت يديني وتمضمضت غسلت وجهي وغسلت يدي انقضت الموية، قضت الموية ورد. قلت ولد وش السواد، موية خلصت وش أسوي؟ أيوة أنا إيش قعدت أفكر، قلت يا ولد خلنا نتيمم عن البقية. عن إيش؟ عن البقية. وكيف التيمم؟ من يعرف نعطيه جائزة؟ أوقف، لا خلوا الشاب ذا، أوقف طبق التيمم وأعطيك 50 ريال، 4 وجبات طازج مع واحدة زلطة. ورنا طبق الحين، هذا تراب اللي قدامك ذا تراب، خلي الكاميرا تصورك عشان اللي يشوفون في المستشفيات وفي الحرم في كل مكان، بعض الناس ترى ما يعرف التيمم. طبق ورنا. كم مرة؟ غلط. تعال اتحادي، خلي الاتحادي، تعال طبق الآن تيمم. ورنا الآن، ما عندك مويه تبي تصلي تيمم، لا طبق عملي وتاخذ 50 هاشم. سو يعني اعمل. ايش بالجنوب كذا اعمل. والله ما ادري كان في لغة ثانية يعني يعني doing. ايوه ورنا. طيب طبق عملي كذا تمسح بس. استريحوا يا شباب تكفون، خلوا نشوف استريحوا. ورنا سو، يلا سو. ايوه بعدين ايه بس ما شاء الله عليك، حب راسي، جزاك الله ما شاء الله. صحيح كذا. الرسول صلى الله عليه وسلم واحد جيته جنابه، انتم معي؟ فقال الحين الجنابه مو زي التيمم، انا اسمع انه تيمم يجوز ليش؟ للوضوء للصلاه. فهو فسخ ثيابه وتمرغ في الرمل، صار يتدردب في التراب، يتدردب. ترى هذا مو ضحك، هذا حديث صحيح. في يوم جاء الرسول صلى الله عليه وسلم، أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله أنا صلتني جنابة والتيمم ضربة، والتيمم أنك تتيمم بالتراب، فأنا قلت أعمم كل جسمي. فالرسول صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه صلى الله عليه وسلم، ثم قال يرحمك الله كان يكفيك ضربة إيش؟ من تراب، وفي رواية ضربة من صعيد. يعني شلون يعني؟ ليش أقول هالكلام؟ لأني رأيت في الحرم المكي واحد بعيني وقد استكت الصفوف بيصلي ولم يطلع من الزحمة. تدرون ايش سوى في الحرم؟ والله بعيني وأنا وقفته يتيمم. شباب شفتوا ليش حاطين العازل الحديدي؟ عشان كذا، عشان ما يزعجون الصغار. ايش بهذا؟ وش يبي حلاوة؟ وش يبي؟ اهدوا يا شباب، انتم معي؟ شفت واحد في الحرم كذا اللي ورا، والله كذا يتيمم يا اخوان. خليك معي. وين الصغير ذا؟ خذ يا وين الصغير ذا؟ هذا ابوه الاحمر. انت الاحمر خذ 10 ريال بس، اسكت تكفى، خلاص اسكت تكفى مره، اللي يسكت اعطيه 10. زين كذا. والله رايته بالحرم يا اخوان كذا يقول يوم جاء يمسح رجوله وشوفه وامسك. قلت ايش تسوي؟ قال اتيمم يا مطوع. تيمم كذا؟ اي والله العظيم. قلت من اللي قال لي شلون اتيمم؟ قلت اولا التيمم في حقك حرام ولا حلال؟ ليش؟ في الحرم المكي في الدور الثاني في المسعى في مويه ولا ما في مويه. لا يجوز استعمال التراب اذا وجد ايش؟ اذا وجد الماء بطل ايش؟ التيمم. فعشان كذا مثل ما اقول الشاب ليش يوم قلت له اضرب صعيد عشان نشوف بعض الناس يا اخوان. يعني امس انا اسمع لاخونا الفاضل الشيخ محمد عريفي تعرفونه،
يقول يعني واحد شاب سألني مسألة ما صدقت، يقول إني ما أتوضأ للنافلة. يقول لي شيخ محمد، يقول سؤال يا شيخ هل أتيمم للنافلة؟ يقول قلت الشيخ محمد أكيد. قال يا شيخ أنت تعرف النافلة؟ يقول العريفي. قال والله الظاهر إني أعرفها لكن علمني وشي. قال النافلة اللي غير الفريضة، سنة الضحى قيام الليل. قال هذه. قال أتوضأ لها؟ أنا أتوضأ الفريضة بس. في جهل بالأم ولا ما في جهل، كثير من الناس ما يعلمون. أنا مرت عليها المسألة عشان أبدأ قصة المن، لا قصتي أنا قصتي من مع الموية. يوم وقفت عندي يدي خلص الموية، قلت تدري يا ولد اتيمم، وتيممت مسحت وجهي وصليت. يوم جيت في هذا المسجد اللي كان فيه الشيخ عبد العزيز بن باز الله يرحمه، قالوا لي هذا ترى عالم وهذا، قلت اجي خلنا نسأله. فيوم جيت سلمت عليه قلت السلام عليكم يا شيخ أنا من أهل الحجاز وجاي بضاعة. ما كان الشيخ عليه زحمة مثل ذاك الوقت، تعرفون 1103 ما بعد صار زحمة، الناس مين في ذاك الوقت مثل الآن ما شاء الله، يعني إقبال الناس على الدين وكذا. فقال حياك الله والله يا أخوان شوفوا لا يعرفني ولا أدري عنه. طول إيش قال؟ إيش شيخ بن باز إيش قال؟ الله يرحمه قال أنت اقلط عندنا سهل، اقلط وما يعرفني بس بسأله سؤال. قلت والله كذا وكذا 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 وانا سويت كذا وكذا. صح يا شيخ عبد العزيز؟ قال ما شاء الله عليك انت شيخ، ما شاء الله عليك شيخ. شو يقول لي؟ سمعتوا كلمته شيخ وانا ذاك الوقت شيخ ما يحتاج مطرب العرب في السيارة، ما انتم تعرفون عاد مطرب العرب ما يحتاج. يوم قال لي شيخ هذه الكلمة كبرت بنفسها ولا ما كبرت؟ رد يا اخوان. كبرت حتى انا طلعت من المسجد شيخ وانا مصرقع الجدايل الى هنا والشماغ. طبعا يوم دخلت المسجد خفت المطاوعه قال كذا بشماغي لكن يوم طلعت برا المسجد رجعت